انت مطرود. شحطتك من المدرسة؟ شحطتك من الباب؟ الو الو قلنا الو. ام فارس بدها تشحطك من البيت، بس انا قلت لها باطل. باطل. سلو عبودي، تتذكرني يا جدو؟ تارك وراي ثروة كتير كبيرة وبدي ورثك اياها. شو؟ عمتو صباح؟ عمتك صباح حساس شوي. عمتو صباح، ما بدي منك الا انه تهتم فيها لاخر يوم بحياتك. هي عمتك. معك شهر واحد بس لتثبت انك على قد المسؤولية. Okay okay okay. ويها وجيتي يا عروستنا. بتعرف انه عنا دينتين ولسان واحد تنسمع اكتر ما نحكي؟ كل يوم ما تفتح تمك بقى. كيف باكل بلا ما افتح تمي؟ أنا محامية، أني babysitter. انا بقول عني رايق ما بتعدى على حدا، بس ما تفكروني الديلي لاما. هيدا اسمه تزعبوا. بك عم تعمل هيك مثل الاولاد، كلها لعبة. لك يا طنط، ما تواخذني يا طنط. بقى وخلصيني. يا عم تعيطي. خد عمتك من وجهي احلى ما بتلي فيها اليوم. وما في يتحملها. عمتك بهالشي؟ ما نحن اولاد منطقة وحدة. إذا بتريدوا ما حدا يتدخل. Bonjour. Bonjour, bonne année, bonbon. انت بتحب صباح اكثر مني. انا بس عم سيرها لاني مجبور. أنا كيف في أوثق فيك وأترك صباح معك؟ ليه منك مثل الاولاد يلي بعمرك؟ رح ننبش عائلة مناسبة تتبناكي. انا مش ممكن اتخلى عن صباح. والورد مفتح عخدها والمعت يا يا جبال العالي لهدا. اجت الكهرباء، راحت الكهرباء.